السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم على قناة أندرويد سيرفيس. طبعا ده الدورة التانية ودي البداية بتاعته، بداية الدورة التانية لإزاي إنك تعمل تطبيق للمدونة بتاعتك أو الموقع الإلكتروني بتاعك. وأحب أعرفكم حاجتين هنا. الحاجة الأولانية إنك هنا مش بتستخدم غير الموبايل بتاعك بس، والحاجة التانية إنك مش محتاج أي خبرة سابقة في الأكواد البرمجية. اي اكواد هنستخدمها او اي حاجه هنشرحها هتلاقيني معرفها لك اول باول، وكمان هسيب لك الكود بتاعها. بالنسبه بقى ليه هنعمل ايه في التطبيق بتاعنا الجديد. التطبيق بتاعنا الجديد ده مش هيكون ويب فيو زي اللي فات. التطبيق بتاعنا ده هيبقى حاجه متطوره شويه وهنعرفها واحده واحده مع الحلقات اللي جايه. بس حاليا لازم انك تنزل تطبيقين مهمين جدا. واول تطبيق هو سكتش وير، والتطبيق اللي احنا بنعمل منه تطبيقات، وهسيب لك اللينك بتاعه موجود تحت في الديسكريبشن. خش عليه حمله، هتلاقي دي نسخة طبعا برو هسيبها لك عشان نعرف نشتغله ونفتحه مميزات مش موجودة في النسخة العادية. الحاجة التانية انك لازم تنزل تطبيق اسمه بروجكت ستور، وده تطبيق من انتاجي انا اللي عامله ومعدله عشان اشارك معاكم الاكواد فيه، ولو في حاجة مهمة احطها لكم عليه. التطبيق ده اول ما تخش عليه هيطلب منك انك تسجل الدخول. طبعا انت لسه ما عملتش حساب عليه، فهنتكوا سيجن اب، ومن هنا هتكتب لحظة، هتكتب من هنا اليوزر نيم بتاعك، وكمان هتنزل تكتب الايميل بتاعك وهتكتب الباسورد. بعد كده هتتك او هتضغط على create an account. طب خلاص سجلنا، هنعمله ايه؟ بعد ما تسجل هتروح على اللوج ان وهتكتب هنا الايميل بتاعك وكمان الباسورد. طبعا هيطلب منك انك تفعل الايميل، فانت لازم تروح على الايميل بتاعك، هتلاقي رسالة او كود تفعيل، هتضغط عليه هيقولك تم التفعيل، وهتيجي هنا تخش عادي. بعد كده نخشه. بعد ما تخش هتلاقي الدنيا هنا سهلة جدا. لو في مشاريع انا مخلصها وعايز اشاركها معاكم على طول هتلاقوها هنا، ولو في اكواد مهمة هنحطها لكم هنا كده، هتلاقوا الاكواد من هنا وتقدروا تنزلوها عادي براحتكم. بمجرد كوبي هتضغط على كوبي هيقول لك اهو تم النسخ. طب ايه تاني؟ هتلاقي هنا على التطبيق في لو في بلوكات مهمة انا مسجلها لكم او حاجة عشان اوفر عليكم واسهل لكم الدنيا، هتلاقيها موجودة هنا برضو. يعني التطبيق ده هيسهل عليكم كل حاجة انتم متخيلينها. يعني مش محتاج زي ما قلت لكم اي خبرة سابقة في الاكواد. التطبيق ده هيوفر عليكم كتير جدا، فانصحكم انكم تنزلوه. وطبعا دي قائمة جانبية تقدر تلاقي فيها كذا حاجة هنا، ولسه بظبط في السيتنج، هيكون في التحديث اللي جاي ان شاء الله من التطبيق ده. وسكتش وير زي ما قلت لكم هتلاقوه موجود في الديسكريبشن. نزلوا التطبيقين دول واستنوا الدرس اللي جاي ان شاء الله. اشوفكم في بداية الدورة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.